هاي ارقى محطة وقود لحد الان شفتها في امريكا. حاطين لك تابلت هون، tablet بال touch، شوفوا معاي. وها مش معقول شو هاي الآلة متطورة. طبعا انا بدي احط شو regular touch. هاي اول مرة في امريكا بشوف هذا الحكي، مش معقول شو هذا. هاي في Champions Gate، ارقى منطقة في فلوريدا، اورلاندو، يعني قريبة من اورلاندو ديزني لاند. ولكن شوف كيف الجو والوضع، شوف كيف انا نقيتها هسه بتبلش هاي معلم. بعدين اعطتني دعايات يا حبيبي، العاب. شوفوا شوفوا كيف، والله هذا تابلت. طب شو الوضع الجو؟ شو درجة الحرارة هون؟ هيك بعدين سعر الجالون والله اشي مرتب، سعره رخيص كثير. اول مرة بشوف هالقد رخيص البنزين. ميديا هاي والله من الاخر يا اخوان، شو هذا؟ وين التطور هذا يا اخوان؟ اول مرة بشوف هاي كزي، شكلها هسه فاتحة قبل شوي، مش طبيعي. طبعا هيا هيك تمام. بعدين اذا منزل بدك يعني حركات وموسيقى، تعال اعطوني حركات وموسيقى. oh my God، هذا شكله جوا عندهم. هسه بفوت جوا بصور ابصر كيف الوضع عندهم. بالصلاة traffic مش طبيعي. قال وين انا؟ طب اعطيني فرجيني، كبر لي صغر لي وين انا. وبعدين بتعلي الصوت من هون. نشوف ال language اسباني. wow يا عيني. بعدين هاي بدها تعطيني ال receipt تاعتي. وين debit ولا شو هذا؟ وين ال receipt؟ ولا ال receipt وينه يا جدعان؟ هاي اسمها Daybreak، بدنا نروح نشوف شو قصتها هاي، نشوف شو قصة التكنولوجيا تاعتهم. معقول في عندهم شغلات ثانية. بعدين بدي اروح اخذ ال receipt تاعي، نشوف شو الوضع هون. معقول مسكرة؟ لا والله هاي فاتحة. اوب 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 اوب، شو ريحة القهوة هاي. العاب هون قعدات والله. والله هاي five star معلم من الاخر. هاي ال gas station شو الوضع؟ ريحة القهوة يا اخوان. هاي هيك الكازية. تحياتي والله، شعراتك حلوات معلم. Very nice. All I know is Florida is the hardest thing. هاي جديدة هاي. شو بعدين عاملين لك؟ هذا واحد بيلعب جولف هذا معلم. شو ها؟ هذا كله touch هون، والله مش ناقص غير احط لك العاب هون PlayStation. هاي والله صارت مشهورة في امريكا، بيعمل لك سموثي، يعني انت بتختار النكهة وبتعمل لك سموثي. هاي حلوة، حبيت الفكرة. مين عمره جرب هذا ال beef jerky؟ انا ما عمري جربته والله، احكوا لي اللي جرب يحكي لي والله بالتعليقات. ولكن هي معلم، اوه والله. وعندهم شايفين اهل فلوريدا مشهورين فيها هاي الفول السوداني، الفول السوداني هذا المحمص مشهورين فيها. طبعا هذا البزر تاعي المفضل، بس في منه على ايوه هذا افضل بزر في الدنيا، بحبه كثير، اللي باربيكيو مدخن. قولي حبايبي اذا بتحبوا تشوفوا فيديوهات هيك يعني في امريكا وحركات، احكي لي بالتعليقات وشو رايك. الحمامات هون للنساء وهون للموظفين. ايه emergency شو هذا من لا هون. كنت اطلع من هناك. لا مرتب كويس كويس كويس. وين حاسس حالي في فندق. شو هذا؟ ولكو شو هذا؟ شو هاي؟ دقيقة. طيب انت شو هذا؟ يا سلام، والله فنادق. عامل لك قعدات برا كمان مع شمسيات، عشان ايش؟ عشان ايش يا معلم؟ تقعد، واذا بتشتت الدنيا انت امورك تمام يعني. هاي حديد، هذاك طاير مخزوق الماتور تاعه، مخزوق ال exhaust. هاي في منطقة ال Champion يا اخوان، ال Champion، منطقة ال Champion هاي موجودة في فلوريدا، قريبة على ديزني لاند، Disney World. اللي بيعرفها هاي ال gas station يحكي لي.